بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا أعزائي الطلاب، طلاب مادة الفيزياء، طلاب العلم والمعرفة. مرحبا بكم، عود على بدء. ونبدأ بسم الله، ننطلق مرة أخرى ونرفع بإذن الله باستمرار في هذه القناة، قناة الفيزياء، للصف 11 و12 إن شاء الله. مواضيع مستمرة بين الفترة والأخرى. ونبدأ اليوم بموضوع كيرشوف ومسألة وتمرين في كيرشوف. طبعا في مواضيع كيرشوف نقاط مهمة يحتاج نقف عليها. من أول هذه النقاط تحديد اتجاه التيارات. ولاحظوا في هذه الدائرة اللي أمامنا هناك اتجاهات للتيارات محددة، فبالتالي رقم 1 تحديد اتجاهات التيارات. تمام. لكتابة المعادلة، معادلة التيارات، طبعا أنا بعدني لم أبدأ في قراءة السؤال، لكن هذه تنبيهات وتوضيحات في موضوع اتجاه التيارات. إذا ننتبه للاتجاهات ثم نحدد من هو التيار الكلي ومن هو التيار الجزئي أو الفرعي، ثم نكتب المعادلة. هذا رقم 1. رقم 2 هناك عدة طرق للحل، من طريقتين عفوا للحل. إبسلون تساوي V1 زائد V2، هذه طريقة واحدة للحل. والطريقة أخرى للحل اللي هي إبسلون ناقص V1 ناقص V2 تساوي 0. كلتا الطريقتين صحيحتين مناسبتين، فاختر لنفسك ما تحب وما تراه مناسب لك. لكن نحن في هذه القناة راح نختار الطريقة الأولى لأنها قائمة على القانون. المجموع الجبري للقوة الدافعة الكهربائية في مسار مغلق يساوي المجموع الجبري لفروق الجهد، فبالتالي هذه راح تكون طريقتنا. الطريقة الثانية مناسبة إلا أنها تتأكد وتنتبه لموضوع الإشارات. السبب الثاني لماذا نختار هذه الطريقة لأن راح نضع جميع المتغيرات هنا بالموجب. كيف ذلك؟ لما نأتي لاختيار المسار نختار مسارين من 3. طبعا لاحظوا معي، هذا المسار الأول، هذا المسار الثاني، هذا المسار الثالث. تمام. فنحن راح نختار مسارين من 3. من هي المسارات التي نختارها؟ نختار المسارات المتوافقة الاتجاه. ماذا نقصد بهذا الكلام؟ ركزوا معي. نلاحظ أن الآي 3 تتبع الآي 1، فبالتالي نختار هذا المسار الكلي، يعني متوافقة الاتجاه. I3 توافق اتجاه I1، فبالتالي يفضل هذا الاختيار لكي تكون الإشارات كلها بالموجب. أيضا ننظر إلى I2 يتوافق في الاتجاه مع I1، فبالتالي نختار هذا المسار العلوي، أي أن كلاهما في نفس الاتجاه، فنختار هذا الاتجاه لكي تكون القوة الدافعة وفروق الجهد كلها موجبة. مثلا انظروا إلى هذا المسار الذي بالأسفل، نلاحظ أن الآي 2 لا تتبع الآي 3. ماذا يعني لا تتبع؟ يعني وكأن الآي 2 تأخذ هذا الاتجاه والآي 3 تأخذ هذا الاتجاه، أي أن اتجاهين متعاكسين، فبالتالي يفضل ولا نقول خطأ، يفضل عدم اختيار هذا المسار. يفضل ولكنه ليس خطأ، لكنه يفضل. ما السبب في ذلك؟ للحصول على متغيرات بالإشارة الموجبة في معادلة أو في معادلة المسار لقانون كيرشوف الثاني. تمام؟ طيب الآن نأتي إلى المسألة بعد هذه التنبيهات ونرى ما المطلوب من هذه المسألة. طبعا نتأمل الدائرة وننتبه إلى المتغيرات والاتجاهات، اتجاهات التيارات والقيم المعطاة. بطاريتان، القوة الدافعة الكهربائية لإحداهما 2 فولت، إذا واحد 2 فولت، وللأخرى 3 فولت، هذا اللي بالأسفل 3 فولت، موصولتان كما هو موضح في الشكل. إذا كانت المقاومة الداخلية لكل منهما 1 أوميجا، معطاة في المسألة هذه 1 أوميجا وهذه 1 أوميجا اللي هي المقاومة الداخلية، وآر تساوي 4 أوميجا، هذه الآر الخارجية تساوي 4 أوميجا. فما الفرق في الجهد بين طرفي المقاومة R كابيتال اللي هي الخارجية؟ إذن المطلوب هنا
فرق الجهد بين طرفي المقاومة ار كابيتال. طبعا هذا تعويض بسيط ومباشر، لكن الحصول على واحد من هذه القيم هو موضوع المسألة. التعويض المباشر هو V تساوي IR. فرق الجهد هي المقاومة مضروبة في شدة التيار. المقاومة معطاة 4 أوميجا، يتبقى التيار. إذن مسألة هذه المسألة وهذا التمرين فكرته المبدئية الحصول على هذا التيار المار في R. من هو التيار الذي يمر في الR؟ هو I1. إذن نحتاج معرفة قيمة I1، لكن نلاحظ أن I1 هو اتحاد I3 مع I2. إذن هذا رقم 1 في المسألة، كتابة معادلة التيار. إذن التيار الكلي نلاحظ هو I1، لأن 2 و 3 يلتقيان في هذه النقطة فيكونان I1. إذن المعادلة هي I1 تساوي I2 زائد I3. طبعا كلهم مجاهيل، هذه المعادلة رقم 1. تمام. النقطة الثانية نختار المسار، مثل ما ذكرنا نختار المسار المتوافق الاتجاه. أول مسار نختار المسار هذا الخارجي. تمام. كم قوة دافعة؟ نكتب إشارة يساوي القوة الدافعة في اليسار وفروق الجهد في اليمين. طيب كم قوة دافعة في هذا المسار الخارجي؟ هذا المسار الخارجي كم قوة دافعة؟ قوة دافعة واحدة، فنكتب إبسلون. كم فرق جهد؟ نلاحظ أن معانا مقاومة داخلية ومقاومة خارجية، إذا نيجي نكتب V1 زائد V2. اتجاهنا نحن الذي سنختاره في هذا المسار هو متوافق مع التيار، أي كلاهما في نفس الاتجاه، فبالتالي الإبسلون بتكون موجبة وفروق الجهد كلها ستكون موجبة. طبعا ننتبه عند كتابة إشارة الإبسلون، نلاحظ هذا اتجاه المسار. ما هي الإشارة الأخيرة في المصدر؟ الإشارة الموجبة، إذن الإبسلون بتكون موجبة، ولأن القيمة 3 فنكتب 3 يساوي فرق الجهد V1 اللي هي R الداخلية، فراح تكون R الداخلية قيمتها 1 مضروبة في التيار اللي يمر هو I3، إذا راح نكتب I3 نغلق القوس زائد. لماذا زائد V1 زائد والV2 زائد؟ لأن اتجاه التيار متوافق مع اتجاه المسار اللي اخترناه نحن. تمام. الV2 اللي هي المقاومة الخارجية 4 أوميجا مضروبة في التيار المار اللي هو I1، فراح تكون 4 ضرب I1 نبسط، راح تكون 3 تساوي I1 زائد 4 عفوا I3 هنا. إذن I3 في 1 I3 زائد 4 I1. هذه المعادلة الثانية. تمام. المعادلة الثانية للمسار اللي اخترناه. تمام. نختار المسار الثالث، المسار الثاني، هذا المسار العلوي. قلنا ليه؟ لماذا؟ لأن الاتجاهين متوافقين، التيار I2 والتيار I1. تمام. مرة أخرى كم قوة دافعة؟ قوة دافعة واحدة اللي هي 2 فولت، فنيجي نكتب إبسلون يساوي كم فرق جهد؟ فرق جهدين، المقاومة الداخلية والخارجية، فنكتب V1 زائد V2. نختار اتجاه متوافق مع اتجاه التيار. لماذا؟ لكي تكون فروق الجهد كلها موجبة في هذه الحالة. وآخر إشارة نمر بها في المسار على البطارية هي الإشارة الموجبة، فبالتالي الإبسلون راح تكون موجبة، موجب 2 تساوي الفرق V1 فرق الجهد الداخلي اللي هو R1 قيمتها 1 أوميجا مضروبة في التيار اللي هو I2 نغلق القوس زائد. لماذا زائد؟ لأن اتجاه التيار مع اتجاه المسار في المقاومة الخارجية. طبعا هذه في الجهة اليمنى، لما تكون في اليسرى تكون بالسالب. الR هي 4 مضروبة في الI1
نغلق القوس ونبسط هنا. إذن بتكون 2 تساوي I2 زائد 4 I1. طبعا هذه المعادلة الثالثة، لأن نحن معنا 3 مجاهيل اللي هي التيارات الثلاثة، فبالتالي في هذه الحالة نحتاج 3 معادلات، ونحن معنا الآن 3 معادلات. الهدف الحصول على قيمة التيار I1، فماذا نفعل؟ نوجد من المعادلة الأولى، من المعادلة الثانية عفوا نوجد الآي 3، ومن المعادلة الثالثة نوجد الآي 2، ثم نعوضهم في المعادلة الأصلية ونوجد قيمة التيار. إذن في هذه الحالة من المعادلة 2 إذن راح نوجد الآن عفوا من المعادلة 2. إذن I2 إيش راح تساوي من المعادلة 2 اللي هي هذه المعادلة، عفوا الآي 3، عفوا هذه الآي 3، أيوة الآي 3 راح تساوي 3 ناقص 4 I1. إذن الآن هذا حصلنا من المعادلة الثانية. ننتقل الآن إلى المعادلة الثالثة. هذه المعادلة الثالثة، من المعادلة 3 إذن نوجد الآي 2. إذن الآي 2 راح تساوي 2 ناقص 4 I1. ليش؟ لأن الأربعة I1 بالموجب تترحل بالسالب. إذن هذه I2 من المعادلة الثالثة، والآي 3 جبناها من المعادلة الثانية. نعوض بالتعويض في المعادلة 1. إذن الآن نعوض I2 ونعوض I3 هنا حسب ما حصلنا عليه من المعادلتين. إذن الآن I1 راح تساوي، نعوض بالآي 2، الآي 2 هذه 2 ناقص 4 I1 زائد 3 اللي هي I3 الآن 3 ناقص 4 I1. إذن الفكرة من المسألة إيجاد الآي 3 بدلالة الآي 1 والآي 2 بدلالة الآي 1 أيضا. عوضناهم في المعادلة الأصلية هنا وحصلنا على هذه المعادلة المجهول الوحيد اللي هو الآي 1 فقط. إذن سالب 4 آي 1 وسالب 4 آي 1 تترحل الطرف الآخر بموجب 8، لأن سالب 4 وسالب 4 هي سالب 8، تترحل بتكون موجب 8. إذن بتكون 8 I1 زائد I1 تساوي المتبقي من الطرف الأيمن 2 وموجب 3. 2 وموجب 3 يصبحان 5. نكتبهم الآن هكذا 2 زائد 3. إذن بتكون 9 I1 في الشق الأيسر تساوي 5. 2 زائد 3 تساوي 5. إذن نقسم الطرفين على 9. إذن حصلنا بهذه الطريقة على قيمة التيار I1 اللي هو 5 على 9 ويساوي تقريبا 0.56. هذه قيمة التيار I1، وهو التيار الذي يمر في المقاومة الخارجية هنا. تمام؟ إذن الآن صارت المسألة أسهل من قبل، لأن حصلنا على التيار راح نستطيع بكل سهولة إيجاد فرق الجهد بين طرفي المقاومة الخارجية R capital. إذن V تساوي IR
قيمة التيار اللي هي 0.56 أمبير ضرب 4. تمام. إذا نجري عملية الضرب وراح نحصل على قيمة فرق الجهد بين طرفي المقاومة الخارجية. إذا الفي راح تساوي 2.24 فولت، وهذه هي الإجابة المطلوبة من هذه المسألة. إذا الفكرة الأساسية في هذه المسألة إيجاد قيمة التيار الكلي، وبعد إيجاد قيمة التيار الكلي نعوض الاي 3 والاي 2 في المعادلة الأساسية. طبعا الاي 3 والاي 2 من وين حصلنا عليهم؟ حصلنا عليهم من المسار الكلي والمسار العلوي، المسار الكلي والمسار العلوي هنا، فبالتالي كتبناهم بدلالة الاي 1، وبسبب هذه المعادلة المجهول الوحيد هو الاي 1. حصلنا على قيمة التيار الكلي، عوضنا في قانون اوم، وجبنا فرق الجهد بين طرفي المقاومة ار كابيتال. هنا نصل إلى نهاية هذا السؤال وهذا المقطع. إن شاء الله وفقنا في توصيل الفكرة. ننتبه مرة أخرى في أول خطوات حل تمارين كيرشوف. أولا نبدأ بكتابة هذه المعادلة اللي هو والتي تحدد التيار الكلي والتيارات الفرعية. بهذه الطريقة نتمكن في تكملة باقي أجزاء التمرين أو باقي أجزاء المسألة، وخصوصا ننتقل إلى القانون الثاني لكيرشوف وهو تحديد المسار. من هو المسار الذي نختاره؟ قلنا يكون متوافق الاتجاه، يفضل. تمام، هذا رقم 1. والرقم 2 أن يكون بأقل المجاهيل، نختار مسار يحوي أقل المجاهيل. بارك الله فيكم، نلتقي بكم في المقاطع.